وا تا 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 يسخن، وا تا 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 يسخن، وا تي قلتي وا تي قلتي وا تي قلتي. هاد la vidéo هادي spéciale لكم خوتي اللي عرف في كل انحاء العالم. درنا لكم la recette تاع الشاي الجزائري على اصوله، ال meilleur وين؟ في الكره الارضية. les ingrédients تاع لاتاي تاعنا واش فيها فيصل؟ عندنا 50 غرام تاع اتاي، عندنا 180 غرام سكر، وعندنا لتر ماء، والنعناع نديروه décoration في الاخر. فيصل، la préparation تاع لاتاي تاعنا كيفاش نبداو بها؟ bon، de préférence راح نديروها في البقراج تاع النحاس على جال le goût. باش تجي goût بنين. voilà. راح نستعملوا اللتر تاع ماء. لتر تاع الماء، اه. voilà، وراح نستعملوا معها ثاني 50 غرام تاع اللاتاي. تاع لاتاي، ثم نديروا لتر تاع الماء ومن بعد نزيدوا لاتاي. اه، ومع العلم لازم الماء يكون سخون. لازم يكون مغلي. voilà. ونطيبوا لاتاي تاعنا على نار قليله في مده 25 دقيقة. بعد ما طاب لاتاي تاعنا دوكا صفيناه bien sûr ونحطوه في les tasses هكذا تاع l'inox bien sûr. فيصل، كيفاش نبداو التلقيم؟ bon، بعد ما طاب لاتاي تاعنا راح نجيبوا السكر هذاك اللي جبناه 180 غرام. راح نصبوه هنايا. كامل. كامل. صح، ونبداو التلقيم. نبداو التلقيم تاعنا ان شاء الله. تبعوا معنا. الطريقة تاع التخليط لازم تكون واحدة طويلة وواحدة قصيرة، وفي الأخير نتحصلوا على هذا. مور تخلط راح نخليه ي reposer شوية باش تهبط لاتاي لتحت وتقعد la mousse الفوق، ومن بعد نسيباريو لاتاي على la mousse ونسيربيوه la mousse وحدها ولاتاي وحدها. خويا فيصل، انا ما نقدرش ندير هاد la technique تاع الدار، تقدر بالك مرا ما تقدرش تخدم la technique هادي، كيفاش نديرو باش نخرجوا la mousse هادي؟ bon، نقدروا نجيبو زعما par exemple بلاره تاع الزاج، نحطو فيها لاتاي، نحطو فيها السكر ونخلطوها bien، ومن بعد نخلوه يركح شوية باش يهبط لاتاي على la mousse، نسيباريهم على بعضهم ونخدمو. تولي عندك la mousse. voilà. يعطيك الصحة. وهذيك النتيجة بعد ما يركح لاتاي نحيو لاتاي وحده و la mousse وحده، دوكا يهبط لاتاي. voilà، دوكا هذا لاتاي وهذه la mousse. زين. ايه العزيز الغالي، هذا لعلمكم خويا العزيز، هذا وشنو هذا؟ عيطوا له الشاش. كاين ولا ما كاش؟ شفتوا بلي انا نعرف. دير اللي تشوف نعناع في الشاش تاعي. دير له نعناع. الشاش هو الصح. واش رايك؟ استعرف. no comment خوتي. بسم الله. كويس. قوة.